تفضل ابن عمي. يسلموا ايديكي لطفية. شو جاي على بالك تاكلي اليوم لطفية؟ ايه وانا شو دخلني؟ يلي بتقول عليه امك انا باكله غصبا عني. يعني ما جاي على بالك تاكلي شيء هيك براني غير الطبخ، هيك ولا هيك؟ مثل شو ابن عمي؟ فستق، لوز، بزر، عسل يا عسل. مثل ما بدك ابن عمي. تكرم عينك. واحلى تشكيلة فواكه لأحلى لطوف. الله لا يحرمني منك يا حق. جميلة، لك يا جميلة. لك ايه شبك ما بتخلي حدا ينام؟ لك حاجتك نوم يا خمخومة. ايه دخيلك لاحقين على الشغل. ايه يلا انزلي غسلي وشك وتعي ساعديني، خلينا نخلص شغل على بكير. هلا صرتي فالحة يا بعدي. صباح الخير. صباح الخيرات اخي. بدك شي لطفية؟ رجعت صار معنا ابن عمي. طب شوف شو بصير معي، يلا بخاطري. مع السلامة ابن عمي. وين راحت هي؟ راحت على أوضة نومها تقبريني، لك حتى صباح الخير ما قالت لنا.